بسم الله الرحمن الرحيم. يا علي يا عظيم رب العرش العظيم أن يشفيك، يا حليم يا كريم رب العرش العظيم أن يشفيك، يا ظاهر يا باطن رب العرش العظيم أن يشفيك، يا هادي يا بادي رب العرش العظيم أن يشفيك، يا حنان يا منان رب العرش العظيم أن يشفيك، يا وكيل يا كفيل رب العرش العظيم أن يشفيك، يا جليل يا جميل رب العرش العظيم أن يشفيك. الله الله ربي لا أشرك به شيئا، الله الله ربي لا أشرك به شيئا. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم، غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو إليه المصير. اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال. يا علي يا عظيم رب العرش العظيم أن يشفيك، يا حليم يا كريم رب العرش العظيم أن يشفيك، يا ظاهر يا باطن رب العرش العظيم أن يشفيك، يا هادي يا بادي رب العرش العظيم أن يشفيك، يا حنان يا منان رب العرش العظيم أن يشفيك، يا وكيل يا كفيل رب العرش العظيم أن يشفيك، يا جليل يا جميل رب العرش العظيم أن يشفيك. الله الله ربي لا أشرك به شيئا، الله الله ربي لا أشرك به شيئا. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم، غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو إليه المصير. اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال. يا علي يا عظيم رب العرش العظيم أن يشفيك، يا حليم يا كريم رب العرش العظيم أن يشفيك، يا ظاهر يا باطن رب العرش العظيم أن يشفيك، يا هادي يا بادي رب العرش العظيم أن يشفيك، يا حنان يا منان رب العرش العظيم أن يشفيك، يا وكيل يا كفيل رب العرش العظيم أن يشفيك، يا جليل يا جميل رب العرش العظيم أن يشفيك. الله الله ربي لا أشرك به
شيئا. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال. يا علي يا عظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. يا حليم يا كريم رب العرش العظيم أن يشفيك. يا ظاهر يا باطن رب العرش العظيم أن يشفيك. يا هادي يا بادي رب العرش العظيم أن يشفيك. يا حنان يا منان رب العرش العظيم أن يشفيك. يا وكيل يا كفيل رب العرش العظيم أن يشفيك. يا جليل يا جميل رب العرش العظيم أن يشفيك. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال. يا علي يا عظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. يا حليم يا كريم رب العرش العظيم أن يشفيك. يا ظاهر يا باطن رب العرش العظيم أن يشفيك. يا هادي يا بادي رب العرش العظيم أن يشفيك. يا حنان يا منان رب العرش العظيم أن يشفيك. يا وكيل يا كفيل رب العرش العظيم أن يشفيك. يا جليل يا جميل رب العرش العظيم أن يشفيك. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. حميم.
تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال يا علي يا عظيم رب العرش العظيم أن يشفيك يا حليم يا كريم رب العرش العظيم أن يشفيك يا ظاهر يا باطن رب العرش العظيم أن يشفيك يا هادي يا بادي رب العرش العظيم أن يشفيك يا حنان يا منان رب العرش العظيم أن يشفيك يا وكيل يا كفيل رب العرش العظيم أن يشفيك يا جليل يا جميل رب العرش العظيم أن يشفيك الله الله ربي لا أشرك به شيئا الله الله ربي لا أشرك به شيئا بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال يا علي يا عظيم رب العرش العظيم أن يشفيك يا حليم يا كريم رب العرش العظيم أن يشفيك يا ظاهر يا باطن رب العرش العظيم أن يشفيك يا هادي يا بادي رب العرش العظيم أن يشفيك يا حنان يا منان رب العرش العظيم أن يشفيك يا وكيل يا كفيل رب العرش العظيم أن يشفيك يا جليل يا جميل رب العرش العظيم أن يشفيك الله الله ربي لا أشرك به شيئا الله الله ربي لا أشرك به شيئا بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال